Mosaïque FM Podcast. À la une. مسيرة نهار السبت ضد العنف، انشقاقات التكتل، مستقبل الهيئة العليا للانتخابات وغيرها كانت محور اهتمام جرايد ال week-end. ومادام ما فماش للأسف أخبار مهمة على الحكومة، فإحنا مضطرين للأسف نبداو بنشاط المجتمع المدني وتحركات الشارع، ونعتذروا على ذلك على الآخر على الآخر. يا سيدي، في Le Temps نقراو plus de 8000 manifestants. شنو ما فماش نشاط للحكومة؟ ما فماش في الجرايد نشاط الحكومة. جرايد ما كتبوش. week-end مرتاحين بالكشي، ولا ما نعرفش الحكومة مرتاحة ولا الجرايد ولا الزوز. خاطر انا ناس في دافوس وناس في اثيوبيا حكومة. اي ما سي منصف مرزوقي، ما لقيتش في الجرايد خويا، ما سيد لقيتش. وزير سيد رئيس الحكومة ومحافظ البنك اي المركزي. في دافوس، اي c'est vrai، اي. سيد راشد الغنوشي. اي ما لقيتش في الجرايد خويا للاسف. مش في الحكومه، mais bon. اي voilà، انا خويا ناخذ من الجرايد، حسبني على اللي فما في الجرايد وشكرا. باهي خويا. Donc, on a fait Le Temps نقراو plus de 8000 manifestants dans le centre de Tunis à l'unisson pour la défense des libertés. أكثر من 8000 متظاهر في وسط العاصمة متحدين للدفاع عن الحرية. هيثم، بربي مرة اخرى نقص عليك، سامحني، التاب قالت 10000. خويا هذا polémique من أول الدنيا معناها. نسمة البارح قالت 20000. اللهم صل على النبي. الجزيرة قالت ثلاثة من الناس، هكا هكا معناها نكملوا نواصلوا معناها. خويا Le Temps قالت 8000، هاي كل واحد يحسب على زي التاب راسه. قالت 10000. التاب قالت 10000، نتشرف. عندي مواطن صاحبي قال لي 12000. به ما يسالش. نعملوا la moyenne. جريدة المغرب قداش قالت؟ المغرب عملت عملة أخرى، المغرب dupliqué المسيرة في قهوة. قسمتها، عملت double، معناها double مسيرة، ظهرت ياسر مفزعة. به ما يسالش يا خويا، اسمع، كل واحد يحسب اللي يحسب وحده يفضل، voilà. vas-y هاي. donc حسب المغرب يجيو 30000 هكاك. ما يسالش، فما حتى مشكل. والصباح قالت مسيرة ضخمة من أجل الحريات لم تصبها حمى التجاذبات. أما الصحافة فعنونت مظاهرة عارمة ضد التطرف الديني ومن أجل الديمقراطية والحريات. فبحيث مظاهرة نهار السبت كانت للتنديد بالعنف والدفاع عن الديمقراطية والحريات، لكن هذا ما منعش برشا ناس باش يقولوا أنها متاع جماعة صفر فاصل وعنقني أيتام فرنسا وعلمانيين وبرجوازيين وتجمعيين وهات من هكا اللاوي، كأنه باش تكون أغلبية ولا إسلامي ولا متمسك بهويتك ولا بروليتاريا يلزمك تكون مع العنف وضد الديمقراطية والحريات. فبحيث في تونس اليوم أما تعمل مظاهرة بنديرية لمساندة الحكومة والشرعية الانتخابية ولا راك خائن وشاذ وصفر فاصل، والعنف مقبول وعنده ألف مبرر. فبحيث على مراد الله العباد ما يفهم منها والو. انت كي تجي تشوف في فيسبوك وتلقى واحد حاطط photo de profil نتاعو تصويرة تشي جيفارا ويسب في اليسار والشيوعيين تفهم كل شيء، يعني عبارة معلق poster حسن نصر الله ويسب في الشيعة. d'ailleurs عجبني واحد admin دار قال له خويا برسمك تشي جيفارا اللي حط تصويرته شكون يا اخي؟ بالك شي تابع حزب التحرير. À la une. الصباح كتبت زادة اليوم non، كتبت زادة اليوم يعقد مجلسه الوطني، استقالات جديدة من حزب التكتل واتهامات بالجملة. هذه جريدة البارح. هذه اي ما خذيت ال week-end خاطر جرايد اليوم فما حد شيء باهي. عن النقاب قد هكا في الشروق حسيلو كفانا، من بعد يقولوا انتم الاعلام تحرضوا على الفتنه ودرا شنو، اختانا اخوي. Donc La Presse كتبت c'est bon، بديت تخاف هاي. اي لا نخاف ديما، عمري كامل نخاف. La Presse كتبت conseil national للتكتل، des démissions gonflées، المجلس الوطني للتكتل استقالات مبالغ فيها مضخمه. اي كانت التكتل بيدو قداش c'est dégonflé من الانتخابات التو. الصباح الاسبوعي تقول اللي المنسحبون من التكتل في الميركاتو. اي يا حميده يا دعوب، ان شاء الله بركه ما يشريهمش حزب من division 2 او ما يسمى بالصفر فاصل. به شكون اللي تسبب في الحكايه الكل؟ خميس قسيلة يا ودي، ما فما كان هو، توجهت له أصابع الاتهام جملة. في Le Temps نقراو vers le gel des activités de خميس قسيلة au sein de التكتل، نتجه نحو تجميد، ايه تجميد هذه باش تذكرني، نشاطات خميس قسيلة في حزب التكتل، ايه سيحاسبون. لكن في الصحافة نقراو استقالات جماعية لمنخرطي التكتل في بن عروس، خميس قسيلة يقلل من حجم وأهمية المنسلخين. حاوس تفهم حاسيلو يا لطيف، التكتل قريب باش يولي المؤتمر، لا حول ولا قوة إلا بالله. أما bon الاستقالات ماهيش مشكل، الرجال تجيب الانخراطات، الانخراطات ما تجيبش الرجال. أما ابكي على الأصوات، ابكي على كل عبادك اللي صوتوا للتكتل خاطر قالوا لهم مانا باش نتحالفوا مع حد قبل الانتخابات، وكل ما يشوفوا سي بن جعفر وقتها في التلفزة يقولوا يا أمل حياتي. بعد الانتخابات تحالفوا لهم مع النهضة والمؤتمر ولطخوهم جملة، ولاو كل ما يشوفوا السيد يدسكر في التأسيسي تشدهم البكية ويقولوا يا غلطة عمري. À la une. على ذكر الانتخابات، اخي وينو كمال الجندوبي؟ اخي من اللي انتخبوه ما زاروه. هاو في Le Temps قال لك: les membres de l'instance supérieure indépendante pour les élections déçus et très en colère, il n'y a aucune volonté de sauvegarder l'ISIE. هذوما اعضاء الهيئة العليا المستقلة للانتخابات، خيبه امل ومنرفزين، قال لك ما فما حتى رغبة في المحافظة على الهيئه. احليلي اخي ولات تراث سيء. في الصباح زاد نقراو تصريح لعضو في الهيئة يقول: النية تتجه الى تدمير الهيئة والبديل الداخليه. شنو؟ وزارة الداخلية إدارة انتخابية؟ بشوية. ودي سامي بن سلامة وجاي بحذانا بعد شوي. حبس يا ودي، حبس يا l'électricien، قص كل شيء، وقف يا ودي. أنا أبو بكر وأنا شو ما نفهم شيء. أنا هابط نعتصم، هابط نعتصم. ما تحكي لي حتى شنو الداخلية تنظم الانتخابات. من بعد نلقى سمير الطرهوني رئيس حكومة، أنا نقول له يا مؤقت، يهبطوا لي ستة نينجاوات من فوق السطح. عليه يا اخوي؟ برجولية مع كمال الجندوبي كنا شيخين، publicité وبلايك وبيروات وحبار ازرق ودولاب داير، حافلة حاسيلو. كان باش نحيوهم لنا باش يمشي على روحه هذا الكل وتختفي كلمة انا قيدت من القاموس، باش تولي كلها تقول انا قودت. À la une. Mosaïque FM Podcast.